العلماء ورثة الأنبياء. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. عبد العزيز بن عبد السلام العز رحمه الله كان يقول كما ورد عنه في كتاب طبقات الشافعية، قال: وكيف يدعى على السلف أنهم يعتقدون التجسيم والتشبيه؟ يعني من نسب عقيدة التجسيم أن الله جسم، أو التشبيه أي أن الله يشبهنا، فمن نسب هذا إلى السلف الصالح هذا كاذب. وكذلك من نسب إليهم أنهم يسكتون عند ظهور البدع. قال رحمه الله: فالعلماء ورثة الأنبياء، فيجب عليهم من البيان ما وجب على الأنبياء. يعني العلماء الطيبون لا يسكتون عند ظهور الفتن. جاء في الأثر: إذا ظهرت الفتن وسكت العالم لعنه الله. قال تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ثم قال العز: ومن أنكر المنكرات التجسيم والتشبيه. الله الله، هذا من أشد المنكرات من اعتقد في الله الجسمية أو شبه الله بخلقه. وقال: ومن أفضل المعروف التوحيد والتنزيه. فإذا عقيدة السلف والخلف الطيبين أن الله تعالى هو واحد لا شريك له، منزه عن صفات خلقه.